ايه ده ايه ده ايه ده، هو في كده كده، ايوه في كده كده. اي حته هتروحها في مصر اكيد هتتعزم على كوبايه شاي، ومن هنا جت فكره تي فور هيومانيتي مع نورشاك على كايرو سين. هنقعد مع فنانين عندهم رساله حقيقيه عايزين يوصلوها لنا عن الانسانيه والبيئه. النهارده معانا فنانه مش محتاجين نتكلم عنها كتير، امي نوميني. اتفضلي يا منى. ماشي، ازيك يا منى؟ اهلا وسهلا. بصي بقى، اول سؤال، لو محبوسه على جزيره ايه ثلاث حاجات هتاخديهم معاكي عشان تعيشي عيشه مستدامه؟ ممكن يبقى المصحف بتاعي، شخص بحبه، امي، هذه حاجات ما تتشحنش. لو كائنات فضائيه نزلت على الارض هتشرح لهم وضعنا ازاي؟ حاولهم خدونا معاكم، غالبا الكائنات الفضائيه دي عشان احنا غالبا بقينا سترينجرز اكتر منكم. طب ايه فيلم اتفرجتي عليه اثر عليكي بطريقه ايجابيه؟ بصي انا بحب الافلام اللي بتضحك، كمان اللي هي مش بعملها كلها، ما بعملش افلام بتضحك كتير. لو انتي تبقي كائن تاني غير البني ادم تختاري تبقي ايه؟ غزاله، حصانه، مهره، يعني مش حصانه بس اي ويش مهره اكتر من غزاله، لان غزاله ممكن ياكلوها عادي في الغابه. طب لو كبني ادم هنعمل لك اعاده تدوير تختاري تبقي ايه؟ شجره. انا دايما عندي واحد صاحبي قوي كان دايما بيشبهني بالشجره، عشان انتي برودكتيف وبتضللي علينا وبتحمينا وكده. طب تحبي تعيشي للابد؟ اعتقد لو اشتغلت كويس في اللي انا بعمله، اللي انا بعمله هيعيش للابد، بس انا كجسم مش هعيش للابد اكيد. تفتكري احنا كبشر لينا مستقبل على كوكب تاني؟ لا، ما خلاص يا حبيبتي، احنا قاعدين هنا، قلنا شحتات دينا روح ودينا الناحيه الثانيه، خلاص، ما هم نفس الناس، ده ايه المرمطه دي؟ طيب ايه حاجه كان نفسك تتعلميها في المدرسه عن الحياه؟ قد ايه يا تف وما قالولناش. مش عشان انت طيبه او انسانه كويسه ده معناه انك انت هتقابلي ناس كويسه. لو عندك مصباح سحري ممكن يحل لك مشكله انسانيه او بيئيه؟ انسانيه، اتمنى امي تبقى في احسن حال في العالم. للبيئه، اتمنى فعلا فعلا الناس تحترم المكان اللي هم عايشين فيه، حتى في الحياه، يعني حتى لو انا دخلت حياتك على مستوى عادي مش لازم اطين عيشتك، فاهمه؟ ولا دخلت مثلا مكان مش لازم اوصلك، يعني شويه دم، ده دم، شويه دم ده بيبقى اسمه دم. عايزاكي تفكري في اغنيه بتعبر عن الانسانيه دلوقتي. كان في اغنيه كنت سمعتها قريب، ايه ده ايه ده ايه ده، هو في كده كده، ايوه في كده كده. سبوت اون يعني. والله برافو.